تعال. عرفنا بابنائك. هذا الحسن. الحسن. عمره 4 سنوات وشويه. وذاك الحسين. زين، بس هم عندك؟ اي، بس انا علي وهم الحسن والحسين. الله يحفظهم، الله يحفظهم لك. تعال حسوني. تعال بابا، تعال. انت شو اسمك؟ نتعرف حسن. على حسن. حسن. انت شو اسمك؟ شو يا خاله؟ حسن، حسن، شو تلعب بالموبايل؟ تعرف تلعب؟ انت تشغله؟ هو يعرف يدخل ويسوي connect هذا من الفارقات اللي سواها الحسن، انه في احد الاشهر اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. اويلي. اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. اويلي. وهو اجت فاتورتي بالتليفون 4 ملايين. اويلي. وهو ليس تليفوني الشخصي وانما تليفون والدته. وحرنا بالسبب، وبعدين عرفنا انه الحسن كان يدخل الانترنت وينزل مواد مختلفة او افلام. اكو واحد يقبل يصير يجيب اخوه، اكو واحد يقبل يصير بي، اكو واحد يقبل يصير يجيب اخوه، اكو واحد يقبل يصير بي. لك هذا اخوي، اخوي لا تسموه اخوي، يجي يصير بي. اربعة احنا بتديهولك، اربعتنا نروح بيه، اربع اخواني راحوا بيه، يجي الله يقبلها يصير. انا اقول للمسؤولين عمي، شو اقول لهم؟ شو اقول لهم انا عمي؟ عم شو بتسوي؟ شو بتسوي؟ هذا حكي، هذا حكي. لا اكو حماية لا شيء، بالكازينو يقعد الحماية، انا كل يوم اجي الحماية يقعد بالكازينو ولا لا يحكي ولا شيء. زين.